السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة خالد كريم. الوصفة تاعنا في هذا اليوم صابلي بالمعجون. نمروا مباشرة في مقادير العجينة. هنايا نديرو 250 غرام مارغرين، نزيدو عليها كاس سكر، نزيدو عليها تانيك كاس ناقص اصبع مايزينا، نزيدو حبة كاملة وصفر، نزيدو تانيك مغرف تاع لافاني، ونخلطو. هنايا بعد ما خلطنا مليح نزيدو الفرينة، نزيدو كيس خمارة، ونخلطو حتى تولي عجينة. وهنايا بعد ما نطمت، شوفي العجين كيفاش جاي، ماشي يابسة، ماشي طرية بزاف. هنا ناخذ كيس بلاستيكي وناخذ شوية من العجين، نديروه هكذايا، ونعاودو نحلوها بالحلال. وهنايا بعد ما حليتها مليح ناخذ الطابع هدايا تاع الصابلي تقطعي هكذايا، قطعي كامل الحبات هكذايا وديريهم في بلان. وهنايا بعد ما قطعتهم كامل وستفتهم في البلان نديروهم في الكوشة يطيبوا. وهنايا بعد ما طابت نخلوها تبرد ونلصقوها. وهنايا بعد ما طابوا وبردوا ناخذوا هكا شوية معجون، نحطو هذا فوقهم. مشو هكذايا شوية، وهنايا شوفي بعد ما لصقناهم هنا التزيين يبقى اختياري، كل وحده كيفاش تحب تتزين. انا حبيت نخليهم في ال simple، وبهذه الطريقة نكونوا وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله يكون عجبكم، وما تنسوناش ب les j'aime وال partage. نتلاقاو بوصفة اخرى ان شاء الله.